السلام عليكم الاخوان، حنا اليوم كما العادة في واحد la maison ديال الاودي هنايا. فايت جينا صورنا شحال هادي، كان تبارك الله ال parking عامر بالحديد، كلشي bonne occasion. واليوم كنت دايز من هنا عاوتاني وكنلقى عاوتاني الحديد بزاف بجميع les marques تقريبا اللي كاينين في الاودي، ال A3، ال Q3، ال Q5، ال Q7، ال Q8، ال Q2، كلشي تقريبا كاين في ال bonne occasion. تبارك الله واحد ال parking كبير بزاف. غادي كما ديما غادي نصوروا داكشي vite fait باش الناس اللي intéressés بالاثمنه ديال الطوموبيلات هنا في المانيا، اللي باغا تعرف زعما بشحال ساوي الثمن في ال bonne occasion هنايا، راه هذه هي الفرصة وهذا هو الفيديو اللي موجه لك باش انك تعرف زعما بشحال كيدور السوق هنايا في الالمان، باش هكا الا راك باغي مثلا تجي تاخذ طوموبيله من الالمان تكون عندك واحد الفكرة مسبقه. وهذه راه la maison يعني ديال الاودي، ماشي شي واحد كيبيع ويشري ولا، donc la maison براسها كتبيع وكتشارى في الحديد ديال ال bonne occasion، ولكن كيكون حديد نقي، كيكون kilométrage certifié، كيكون كلشي en règle. يعني ملي كتاخذ من عندهم ça veut dire كتاخذ شي حاجة نقا ديال بصح، فهمتي؟ ماشي تاخذ شي حاجة ومن بعد تلقى accidentée ولا تلقى kilométrage مترافيكي ولا لا. بحال في la maison كتكون عندك الضمانة بلا تاخذ واحد الحاجة نقيه. هذا ما كان، كنتمنى الفيديو يعجبكم، واللي عجبو ال contenu ديالنا يعاوننا ب like ويدير abonner la chaîne باش هكا نقدروا نديروا فيديوهات اخرين، والسلام عليكم. Bon والله ديما فاش كنجي لهاد ال parking ما كنعرفش منين نبدا حيت كاين طوموبيلات بزاف. غادي نحاول نشوف دوك les TDI حيت في المغرب كيتانتريساو بزاف على ال TDI، ونشوفوا الثمن ديالهم vite fait ونديروا ال maximum possible. هنايا ها هي حدايا هاد ال Q5 Sportback TDI S Line، تجيب هاد ال face avant. تبارك الله ال Q5 طوموبيله مهيبه. تجيب هاد ال face arrière، quattro، نشوفو les informations ديالها. كتجيب هاد l'intérieur، فيها l'intérieur ال Q5 فيها l'intérieur واعر، كيجيني احسن من ديال ال Q3. Bon ال prix ديالها هو 37840، 2022 وضربة 71000، فيها 204 ديال الخيل. هادو هما les informations ديالها، S Line Q5. نزيدو القدام، هادي ال A5، A5 Familiale، ال Familiale في المغرب ما عندوش بزاف ديال les fans، كلشي كيشري ال coupé. هنايا هادي ال A3، A3 في البيض TDI، هادي 1.6 فيها موتور 116 ديال الخيل. L'intérieur كتجيب هاد الشكل هذا، boîte manuelle، frein à main électrique، كتجيب هاد الحطه هادي، الحطه والمطه، هاد les baguettes الفوق كيعطيوها واحد le charme زوين. ال prix ديالها 29620 اورو، 116 ديال الخيل ضرب 10000، وموديل 2025، موديل 2025 ب 29620، نقول واحد 30 مليون. كيجيني في ال A3 تقريبا ما كاينش فرق ما بين المغرب وما بين الالمان في الثمن. في شي حاجة اخرى ما عرفتش، ولكن في الثمن تقريبا ما كاينش فرق. غادي نشوف من هنا كانوا بانوا لي شي طوموبيلات TDI مازوت. Bon هادي essence موديل 2025، ضربة 9400، 36920. هاد ال version ديال الاودي كتكون شوية طالعه، كتكون. عندها واحد الفخامة كاع بوحدها. تجيب هاد الشكل هذا. هاد ال version ما عرفتش واش كاينه في المغرب ولا لا. راه في العلو عالي على الاودي normal. نزيدو القدام، هادو كاملين TFCI essence Q5. صوروها vite fait هادي quattro S-Line. كتجينا بهاد l'intérieur بحال هكا. هنايا فهاد ال face arrière كتجي بهاد الشكل هذا. الثمن ديالها 38420، موديل 2021، ضربة 98000 وفيها 299 ديال الخيل. ال Q8، ال S Q8، S Q8 تبارك الله حتى هي حديدة حديدة، ما كتناقش ما كتضحكش. l'intérieur ديالها خيالي. ال A6 A3 تبارك الله، غير اجو وتخير اللي عجباتك ديها. TFCI اودي، هادي واقيلا الا بفايت صورناها يمكن 27920، فيها 116 ديال الخيل وضربة 6160 كيلومتر، موديل 2025. شوفوا واش boîte automatique ولا manuelle. boîte manuelle. Bon نزيدو مازال القدام. هادي كتبان ليا TDI، هادي لا essence SQ7، SQ7 TFCI ب 68820، موديل 2022، ضربة 60000، فيها 507 ديال الخيل. تبارك الله حديدة فخمة. نجيب هاد ال face arrière بهاد les jantes ما يمكنش شحال زوينين. او هاد l'intérieur هنا حدايا هاد Q5 TDI S-Line 39910، قول 40000، موديل 2022، ضربة 77000، فيها 204 ديال الخيل. كتجيب هاد l'intérieur بهاد الشكل هذا، جاية في الازرق. Face avant ها هي. الازرق ما عرفتش واش عنده les fans ديالو في المغرب ولا لا. تجيب هاد الشكل. هادي اللي حداها حتى هي TDI quattro SQ Q5. كاينش فرق بيناتهم تقريبا غير في les jantes ويمكن في الموتور. تجيب هاد l'intérieur تبارك الله واعر. ال Q5 فيها intérieur ناضي ماشي بحال ال Q3. Face avant ها هو. اي الثمن ديالها 36950، قول 57 37000، ضربة 128000، موديل 2022 وفيها 286 ديال الخيل. هادي شحال فيها من خيل؟ فيها 204، donc هادي زايدة في les chevaux. الطوموبيله تبارك الله فيها ميتعب. Bon غادي نحاولوا نزيدو شوية من لهيه نشوفوا هاد ال Q8. Q8 الا فيها الثمن نصوروها. Donc هادي ما فيهاش الثمن، غادي نصوروها. هادي Q8 TDI S-Line، الثمن ديالها قول 60000 اورو، موديل 2022، ضربة 124000 وفيها 286 ديال الخيل. كتجينا بهاد l'intérieur تبارك الله ناضي. Face arrière. طوموبيله داويه على راسها. الاودي كتبدع، اودي كتبدع. غادي نمشيو من الجهة الاخرى نشوفوا الا كاينه ال A3 ولا ال A4. ال A5 بانت لي واحد ال A5 ليه. ال A4 ما فايتش صورناها، لا هي لا ال A5 ما فايت صورنا فايت. المهم الاودي A3 فايت مصورها لكم. وهاد ال Q8 وهاد هادي حتى هي ال Q7 TDI S Line 66 قول 67000، موديل 2022، ضربة 98000 وفيها 286 ديال الخيل. كتجيب هاد الحطة هادي face avant ديالها تبارك الله، حديد داوي على راسو. تبارك الله طوموبيل ما يمكنش. Face arrière. طوموبيله يا سلام. غادي نزيدو من هنا نشوفو الا كاينه TDI هنايا، ال A5 Sportback TDI S Line Compétition بثمن نقول 39000، ضربة 50000، موديل 2022 وفيها 204 ديال الخيل. تبارك الله طوموبيله ناضيه. حتى ال A5 واعرة. تجيب هاد ال face arrière. كيبان ليا زعما من ابتداء من ال Q5 l'intérieur ديالها، كيبان لي ابتداء من ال Q5 زعما affaire ان بنادم يجي ياخدها من الالمان ولا ياخدها من l'Europe en général. Sinon بحال ال A3 ولا كنظن بحال ال A3 normal ولا موتور ما فايتش 150 ديال الخيل تقدر تاخدو في المغرب، كتجيني bonne affaire يمكن على انك تجي تاخدو مثلا من الالمان. هادي ال familiale essence A4 S Line 33000 قول 34000، موديل 2022، ضربة 55000 وفيها 204 ديال الخيل. هادي ال A1 essence 22000 قول 23000 وموديل 2025، ضربة 7640 وفيها 116 ديال الخيل. جينا بهذا الشكل هذا. انا fan ديال هاد ال A1، A1 واعرة، خصوصا الموديل القديم ديال 2012 2014 ناضيه. حتى هادي A5، A5 حاضره بزاف، تجيب هاد الشكل هذا في هاد الصالون ناضي. طوموبيله فخمة حتى هي، الثمن ديالها قول 38000، فيها 286 ديال الخيل، ضربه 48000 وموديل 2022 وال première main. هادو تقريبا كاملين صورنا كلشي première main deuxième main maximum. هادي déjà صورناها. Q5 هادي الثمن ديالها ما باينش، داكشي علاش ما بغيتش نصورها. هادي ال A6 TDI 46290، موديل 2022، ضربة 60000 وفيها 245 ديال الخيل. كتجينا بهاد l'intérieur لداخل و familiale. Bon TFCI هادي ال Q5 قول 60000، موديل 2025، فيها 204 ديال الخيل، ضربة قول 8000 كيلومتر، ولكن essence ماشي مازوت. اللي intéressé بال essence. هذا ما كان الخوت اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اللي عجبو هادشي اللي كنديرو يتعاون معنا ب abonner. ويخلي واحد like باش ان الفيديو يشوفوه بزاف ديال الناس. اليوم ما كانوش TDI بزاف، حيت déjà ديما ما كيكونوش TDI بزاف. هنا كيتانتريساو بزاف l'essence. داكشي علاش فاش كتلقى شي طوموبيل زعما TDI وكذا كتكون قليله. هذا ما كان الخوت، ونتلاقاو في فيديو جاي. السلام عليكم.